اشكثر ردينا وادم مالهم رداد، اشكثر كبرنا وادم مالهم تاريخ. ترى الواو تنفخه من تحت المخاد. تعال انت رسول السالف، انت واحد فرخ وقواده، امك قحبه وتميت بنص بغداد. اليوم راح ادفع بطيزك الزناد، طقيت ابوك بعين حداد. ابن ام الفعر، انت مو قلت هاي السوالف بعد ما تنعاد؟ ليش رجعت تنيش وينيش بيك الفرخ جواد؟ الرايد عرك خلي يطلع اتفاقه، وتبين الزلم لو صار الملاقه. حشا السامع، ابن الدجاجة تعود ونعل الشيطان، ترى ارواحنا على الشكل مشتاقه. ولك اسمع رسول ابن التناحة، اليوم راح اكل عليك السمك كحلة تفاحة. اليوم راح انيج ابوك بعاو بنص الساحة، امك وحدة قحبة وعلى عينها مرتاحة. اليوم راح اسوي بكس اختك مساحة، ابروح واطلع بالعير. انا الغافل وكاتلني كتل، امسك سرة عينه واليوم جامطني. لو عاف الحشو بس يوم قابلني، اذا ما خليت بيني شان عاتبني. اسمع رسول، امك على عير سجحين عاجبني، اليوم راح انيج امك انا وفهد ابني. امك وحدة قحبة ودوم على عيرك عاتبني، ابوك يشيل العير حتى لو جايبني. هاي شاو رسول ابن ام الفعار، اختك انيجه. اشكثر ردينا وادم مالهم رداد، اشكثر كبرنا وادم مالهم تاريخ. ترى الواو تنفخه من تحت المخاد. تعال انت رسول السالف، انت واحد فرخ وقواده، امك قحبه وتميت بنص بغداد.